سلام. اليوم قلت غنتهلا في مول الدار، قلت علاش لا، غادي ندير الكتف اللي بقى ليا من العيد. راكم عارفيني بان في العيد ما كانش شهر، مده ديال شهر ما كانش، كما دوزنا العيد صافي مشيت سافرت حتى جيت. المهم غادي نرافقكم مع جوج ديال les salades اللي تيجيو زوينين. اول حاجة غنمشيو للسلطة ديال القرعة. القرعة كما تتشوفوا تنفوروها، ماشي تنسلقوها، تنفوروها باش ما يلصقش لنا فيها داك الماء، لحقاش لا لصقتيها تتولي فيها الماء. OK، وغادي نشدو واحد الكاس، واحد المقيله، وغادي نديرو فيها واحد جوج تصوص ديال الثومه، واحد شوية، واحد ضمه ديال البنه، نديرو تقريبا واحد الربع ديالها، ومعلقة صغيرة ديال الكمون وزيت الزيتون تتكون بالكسرة. صافي غادي نحكو هذاك الشيء مزيان هكاك باش يذوب لينا هذيك الضمة ديال البنه. OK، وغادي نحطها فوق النار حتى تتبان لي ديك الثومه راه درت ليا شوية، تحمرت ليا شوية، وغادي نزيد عليها ديك القريعه ونديها ونجيبها صافي، وغادي نزيد عليها القزبر والمعدنوس وها هي واجدة. بالنسبة للسلطة الثانية هي سلطة بطريقة المصرية. تشدو الدنجال، انا كنت كليتها عند واحد مول الحوت، تيبيع عندنا الحوت هنايا، وكانت عجباتني صافي وسولت عليها وعرفت الطريقة ديالها. صافي الدنجال تتشديه كلتي قليه في الزيت، انا درتو غير في air fryer. غادي ناخذ واحد الحامضه اللي عصرتها، زدت عليها واحد جوج تصوص ديال الثومه، شوية مليحة كما تتشوفوا، غادي نزيد عليها الكمون صافي، وغادي نخلط هادشي كله هو، وغادي نخويه على داك الدنجال اللي عندنا. غنخويه على الدنجال اللي قليناه ولا درناه عليه ال fryer. المهم الاحسن هو يتقلى، فاش يتقلى راه تيطلق هذاك الزيت ديالو تجي بنينه اكثر. صافي غادي نحطو هذيك la sauce اللي درنا، غنحطوها من الفوق كاملة حتى غتبان لكم بلي راه تشربات كلها هي، وغادي نزيد عليها الزيت البلدية بكثرة. صافي تتجي واحد السلطة اللي تتكون زويونه، وتتكون محمضه، تجيكم حامضه زوينة الصراحة، vraiment تتعجبني انا باش نمشي عنده ضروري تنكومونديها. وصافي وها les salades ديالنا قدمناهم هكايا مع الكتف ديال اللحم اللي درت انا. الكتف ديال اللحم راه شويته عادي، ما درت فيه لا ملحة لا حتى حاجة، حتى طاب ليا، وعاد زدت عليه شديت واحد الزعفران درتو مع ديك الزيت اللي طلقات ليا ديال الشحمه ديال اللحم. صافي وانا ندهن به من الفوق وحمرته من الفوق لا غير. صافي قدمته مع les tomates cerises ومع كاك الفلفله عامرة بالجبن وصافي، وبالصحه والراحة. يلا.